جيتشا سن هفل ليس هارون أمتى إرى دبر ما خان خيسة التي ورجي فميمت وبليس موسى عليهم السلام أمتى سلا ينجي فمنسان كيسة التي هارون موسى نمو كغند فرعون فتنة ودي مغول أمتى سلا جولين كتمسون كيسة التي ها وكان لفرعون أناس موكلون بذلك فرعون نمت توكلي قب أبا تربي أبا شني وقيتيس هندت قد قب كاناني غند قبا قبا يجو نمتوك ها قدوف اللي دوفو إسا قبا قبا من نون خيسي بساس من نون خيسي بساس اللي هم بساس مجمع توكيشا خنا في الرأي كفر مجمع توكيشا خنا ربين من إسا قدس وتاو بالربين فنيام مري أفان سيخا ها فنيام مري دي أفان سيخا مجمع توكيشا خنا في الرأي كفر نمني دلي سنتدوم أكم وتم نور كامباني نمني دلي سنتدوم مجان سنمو قري موتيشا نياتا قدت يماس أفتا كيني أفتو يابيتن يابته ilma Musa Firauna jechani turani Musa Firauna jechani turani uffata mootummaa rabbiin itti kaayee yaabbii mootummaa uwwichiise eega masaraa mootummaa keessa guddise rabbiin xilaata isaan firraa eegan sanii acha miskinni meeqa dhufe kanuma barbaade acha miskinni meeqa dhufe asin mureeti rabbiin funyaan isaa muree afaan kaayee guddise achuma keessatti lafaa kaase egalaa mire hikmas barsiiftii beek akkatti deeman ulee fi qorii jala deessanii nuti akkanaatan gaara fi gurra asiyyoo dhufan irra dhiyaatti dubbiin agartanii jirtan tanaas asiyyoo dhufan irra dhiyaatti bobaa jala seentee bobaa keessaanitti itti kaate malee halaala teenne garaffiin tolteefu dhukkee sirraa kaasu Muusaan bara'ee ajjechaa keessa dhalatee Fir'auna nama itti godhee jira ganda hunda وقوابل يدرن على النساء فمن رأينها قد حملت أحصون أو اسمها وجيتي تقول تدلرنا أنه تدلا فتش تغرق قبت أركن وصوصين دليل لا لنبي كندر ديماني مرمرن ينيو غرق قبا أولاد الدواني من الرب الرئيسة جارتي غرق قبدو قل من رقبتها غرق قبدي yoo isin dalte ilmoon sun eessa jirti yookaan ugeetti dalchise ajjechaan waraana hungees ugeettumaa tokko godhee hodiirate ajjeesa masini gale eega فإذا كان وقت ولادتها لا يقبلها إلا نساء القبط وقال له يرون إسين تديسو كيسة الآن بني إسرائيل وقيتي والرقبتي ملي وقيتي براجلا تيسو دوركا فإذا ولدت المرأة جارية تركناها وذهب يودا انت دبرتي ديسه لكسني برايات دلالين اوغيتين تنجچو اوغيتي تجريتي مامارا سيغلي اما تيسني برايات وإن ولدت غلاما جارتين انت التكبت يوني في المديسه دخل اولئك الذباحون بايديهم الشفار او المرهفه قبلين قري خركجو ورد جولي قالوا سينيتي فقتلوه ومضوه قالني برادي من ججو يذبحوا أبناءهم نيكا قلجي نيكا لامت نيكا قلا أكسيتي موسى ربين برسان كيسا هات اللين انت مقرمتي ابتي چنقمتي ربي وحيد تقول مجاخل لا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين إن قدني يا إن صداتني إن قدني وجاهنا دعاء ساتي صداتني نللي إن قدني نوقر خيتي ديبساتي صندوق تولش صندوق خيس خايتي بشان الردر بجين من فرعون أجي سوديم أبير من فرعون أجي سوديم أكذبت أكسان دير تودا إذا سانكتو كراتو توينه أكذبت مجازم بشان الدربته بشان أوفي عند فرعون أجي فالتقطه آل فرعون غندي ماتين بيتسبني فرعون فودا اكا كتابه ورا كتابه لا كلتي
انت لفرعوناتي اركجا ربي نمو آلي فرعوناتي تو ملابيخ نمني مو الرجي سي مجاسن دوولچه اكا قرآناتي جارتي فرعوناتي خارك ور فرعوناتي كمجام مو الرجي سي دورك ها جارتي فرعوناتي فالتقطوا آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا آل يجون تري آلي فرعون والرئيس نسروز نمتاتي بيخ قرآن إسات اللي تاتو آل يجون فنبذناه ما الجي ربي فأخذنا ما الجي ربي لك آل فرعون أوقات دبتي ها آل فرعون أوقات دبتي آل دان دبتي والرئيس ديقرهن ده آل فرعون آلين والرئيس ديقرهن ده نتاتي بيتسباس نتاتي بيتسبا إسا نمني أركاتي فالتقطوا آل فرعون ليكون أكام مالي فودا مجاهن لفا أركتن التقاط يجو وانتا كمشاقا مالي أركتو لقطة أوقا جانب هندنين ولا فأركتن فالتقطه آل فرعون ليكون لهم آل فرعون تيم مجاهن لفا أركته يقا فراتن جيجو بر لقطة قراني فراتن علمو دائم أركتن لقيت جانين أما أفان مربطو لقيت أوقا جان علمو نمني في الرادر بي لفا فراتن مال جانين لقيت جانين لفا فودا ما ميري وصوت اللفين أرقة والالتقاط هو وجود الشيء من غير طلب وأنت كصوم بربادين أركته ليكون لهم عدوا وحزنا وتان كنا كت إلاتا في قد إساني توفي فودا إسانا كسينفون مو بودين أكربين ديمو فكس يجو أكربين قدو ديمو سن إساني مو أكا قرة عين لي ولك عسى أن ينفعنا أو نتخذه نياني ثاني تنملي تنافود تربين قبا قبطون أكات إلاتا بقد إساني تون والربين قدر قبا قب تيساني نياني ثاني مو المنقب الموكا قرطوفي ها إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين فرعون هامان وزير فرعون وجنودهما وزير خنبر يا هامان بن ذي صرحا خجين أكما هندي سماتين خنابيه قال لا ناجاري الديميت ربي الموسى الجرجو حنان داودا وإني لأظنه كاذبا يعني موسى كجب هذا توي يا داجبر ها طيب إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين أي عاصين آثمين دلاوة دجي ربي وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك نية تجارة فرعون مجان كن دسي جتياتي في تيتيتي لا تقتلون الجيسنات رجيس تويسيتي isinis ga malikaadha nugustitti jaartiin nugusaa nugustitti kha sigale amriin isi mujaabi khabaleeso amriin isi ni dhagama bar mootummalleen mootichilleen isi ni dhagaya asa an yanfa'ana aw nattakhidha waladan mucaan kuni ni khajeel rabbi higa ni khajeel nufayyadu takka ilma goratu وهم لا يشعرون إسان مو هم بي خنجي حال إسان هم بينين مجانكم إمال إلما متغنا دي حلاكني إساني حركة مجاخنات الرتي عالم بينين كني حلاكني إساني فاستحياه فرعون وألقى الله عليه محبته ربي فرعون مجاد إيسا ربي جعل للرد دربي وقال لامرأتي عسى أن ينفعك فأما أنا جيجي سفيدوني خجي لما أمو أني فلا أريد نفعوها فإذا إسان بربادو جيجي أتيت يا أميرتي إيجا أنت لا تكفى بيخيس تيجو تكفى رقم واحد جيفت دوري وان جيفت دوري انجتيجا إيجا واني دبرا جرتي سنما في سفيدهم ملاتي أنا مو فإذا سيتنا جموجي ابن عباس كجي لو أن عدو الله قال في موسى كما قالت آسيا أكما يسين جتغانا سلاجي عسى أن ينفعنا لنفعه الله أكما يسين جتغانا سلاجي ربين إيمان أن سنفيه ولكنه أبى للشقاوة الذي كتبه الله عليه هون قو ربين دران الرب الرئيس سنة في جتشو دي ديا أكسيتي آسيان انتلتي مزاحمتون الرجي إفتي ورقري السادة بني إسرائيل الرئيس مانو بريدين سيتي في فرعون فود مليز نجاني الله أعلم شاني إسيدا لكن إسي ورامن الرأي جارتين فرعون ورامن الرأي ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة
فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعملي ونجني من القوم الظالمين. من ناجاري جنة خيست فرعون في دلقاه جي ساتنا في أرمى ظالم خنجلا نجا نباسيت أكثر ربين أسوين دون جنة أقرسيس خيني عذبوا خفلت يجو زين خيني عذبوا خفلت. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا نبو لجي ربين قمت هذا موسى دوات بوليجي على دوات بوليجي وان برا شغلي وان برا ترى شغلي موسى ملك موسى دا بحر الدربيت أين ينديسوف فرعون ينديسوف أين ينديسوف فرعون ينديسوف ديبيتي قلاني بقوم يسين الراد ليس تقيس وانا ما يجود وانا كناتو ربي جامي دبوتا لا هاي بشان كتشيسون قبا هاي بشان ربي انسان كتب غنت فرعون اوقا كيسي اوفي يا ربي خيمال من دلقين اسخا شيطان اللي نتي وسواسي جد الردون اقوال مفسر توتا خنا. واصبح فؤاد ام موسى فارغا جتون اي خاليا من كل شيء الا من ذكر موسى وهمه. يا دنو موسى في قد يا دا إسامة في الراد يفتي جوان برا نياتا في دوغات اللي نتنقر توجه هيقا. وهذا قول أكثر المفسرين. وقال الحسن فارغا أي الناس يلي الواحي الذي أوحى الله إليها فارغا ججو واهي ربي دران التقوى يسن لا تخافي ولا تحزني سنرى دوا هذا والرجع اللي انجرى قل اللي انتقو نما لا فقود قرين مو قد دمر راو دوا تاتي مالف بايلم ربي ويقين قبدو فور رجع جرى قل إن كادت لتبدي به لولا ربطنا الدرك مولي سبدي هاتي سلا قلبي سي صبري خنو في باني جي ربي سلا صبري خنو في باني وإن موت يجو خاتيا هاتي مولي سب خاتي إن كادت لتبدي به خنا الدرك. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا ياد موسى ترامل وان تكرر قلاتات قري قياسا عيسى وان شغلي الدنيا المخيا ملئ إن كادت لتبدي به لهات تجرتي شاني لهات إنه كادت لتبدي به يشبه لهات تجرتي مجاخنا ملسو داف بين كن راجع إلى موسى جد أي إن كادت لتبدي به أنه ابنها من شدة وجدها المخيا يتم ملسو لهات شوقي مجاخنا قبضو جج قبا يقوم فودا بيو فونان كارك فرعون زين مره والموت يده الا كغندي كان. وقال إكرمة عن ابن عباس كادت تقول هو ايغا وابنا ويا مجاخي وغند فرعون نار كغرت وقال مقاتل لما رأت التابوت يرفع موج ويضع آخر تابوت وقمت صندوقا بحر الردر بيته دنبلين بشاني وقتك قد تهيسي والخاسي صدات مجان كوني بشان لكنسو فكادت تسيو من شفقتها إيو ديات إفو ما دربيته أكنا جيني يتقونون دينوني ملابيخ. إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها أي بالعصمة والصبر والتثبيت سلا قلبي إسيت الرتي دباني إلا يربين قلبي سقودهم في ملئ سيركا باتي دبين سلا صبري خنو في بانne chuba rabatna ala qalbi isiit irratti dubanne chun sila qalbi isiit sabri khanu banne sabatin sa sila khanu banne كادت لا تبدي به متاخنا ملسو بديهات تجاتي لتكون من المؤمنين أكأ وني صبري خنينف والرب إلى ربي دوكم سن ركته في رب بايل مسيني في جرا ووحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين لتكون لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المصدقين سلا توباته كادت لا تبدي به يجو مال دوكم سيتي بايلما إنا رادوه مجاهر كخيت الديبسنا ربنا كفد يدلك خرنوت بينين دي ما بيخ خرنوت بينين وقالت لأخته قصيه
لامتين تن لتكون من المؤمنين تن أيسر الراتي كادت لتبدي به لولا أن ربطنا خنا الراتي لولا أن ربطنا على قلبها لتكون ونما قلبي سترته فأكا ور مصدقتو الراتات سلا قلبي صبري خنو في بالله مجا مجلس في دياته أكا ور مؤمن الراتات سلا قلبي سيدو بالنوتي ور بايلم ربي دوكم سرا أكا تاتو سلا قلبي سيتي صبري خنو بالله إن كادت لتبدي به إن كادت مجاخنا مدلسو في دياتيجو وابناه يتي ويا مجاخي يتيجو غندو غاس لقيني اجيسيجو مجاسلا وقالت لاخته ابليس موسى ابليتي موسى نيتي مريم ابليتي موسى مريم جانيني قصيه مجاخنا فانا دي ميتي اكا غدانيله كبكا انيغي هيغا فبصرت به عن جنب فقرر مجاخنا أغرتي جنوب جتون أم بولدين جتون كسا خيستي أنها كانت تمشي جانبا وتنظر اختلاسا مقاد الدمتيتي إجا مقاد اللالتيا لترى مريم نكغرتوف أنها لا لترى أنها لا تنظره أكم أغرت ملا تمتوف إسينتني لا لتنجرتو مقاد امترافقاتي وبليتي موسات وقالت هذا موسى لأختي وبليتي موسى تنجا انت لزيت وقع عمران أبا موسى خبر الرادلو سنبينه وقالت لأخته تيسيت يا اسملا سيغلا ورد الويره الدقبا نما ما خنامتي تيسيت هم لا رب مو دميري موسى ديب وبليتي موسى تري انت لتنسين دلو ملا حاتم رادلو ملا الله أعلم قصيه اتبع اثره يجبر فانا دي مجاخنا اكودو اسانا بيت لتين فبصرت به عن جنوب فرأت به يجبر ني اغرت مجاخنا فغرا قصا غيستي موغا ورانا ديمتيتي وان اسان غدن سوتا كان قران بغورت اججلات الله تيجو اكا غرتي غاي اسين تلالو تنجرتو اكا اسادي فكيشتيجو وهم لا يشعرون إسان موم بيغن إسين أجيبوا قادة ديمتي سوتا لالتوتون أبليتي إساتين بيغن يجي مجاخنا يقول جرتيسين بيغن قال ابن عباس إن امرأة فرعون كان همها من الدنيا أن تجد له مرضعة يعني جارتي فرعون منما مجاخنا وسيسي قدسوا مسرا موتم ما سنكيسة أركوف فكلما أتوا بمرضعة لم يأخذ ثديها ترمى hoosiftuu fidan harman qabu guyyaa torba moo saddeet akkasitti ture jechuudha harma malee didee dhalaa itti fidan taannan qabdu numa dhiisee وذلك قوله تعالى وحرمنا عليه المراضع مجاخنا يسرد دوركنه يسرد حرامي سنيتو مني دماناه دوركوت دلاله hoosifsiixuun مجاخنا في اللي والريات جنان أكسبتي ويد دينار تقجن وحرمنا عليه المراضع والمراد من التحريم المنع والمراضع جمع مرضع مراضيني قال عليه وصفت من قبل مجيء أم موسى فلما رأت أخت موسى التي أرسلتها أمه بليتين موسى تهاتين وهم له ناصحون وهم له قندسا نور مجاخنا في الليل يا دود جتين وقاخنا تنقوا فدني مجاخنا نبيتاي مجاني وكم النسيا غندي ادو في بيتنان موتي چام بانتين ينغور قساتي وهم له ناسيون خور فرعون ناف فرعون تمتنو برباد ور فرعون جالچسو برباد وچوخي يمله مجستا سيغله وهم له ناصحون اخذوها وقالوا انك قد عرفت هذا الغلام فدلينا على اهله جني مجاخا نبيتا وريسات رنو جيسيني فقالت ما اعرف وتت انبيهو وقلت هم للملك ناصحون انجين موت الشاف نسيا يادني وقيل انها قالت انما قلت هذا رغبة في سرور الملك واتصالنا به موت الشاف قمتشيسه موت الشاف هريرو
هريرو جمته في جمله وامبرات في الجنة. وقيل إنها لما قالت هل أدلكم على أهل بيت قالوا لها من؟ قالت أمي هادته التين. قالوا ولأمك ابن هاتت علم قبدي النان؟ قالت نعم هارون قبدي التين. هارون والرزبنا. وكان هارون ولد في السنة التي لا يقتل فيها. أمتى كيست نجي فمن سم كيست التي قالوا صدقتي إيه دوغا دجاني نقبدي هاتي المودة. ف مجاخنا فودني فدن جتشو هذا تكاو هذا فدن فانطلقت فأتينا بها جنين فأتينا بها هذا نفد جنين فأتينا بها فأتينا فانطلقت إلى أمها وأخبرتها بحال ابنها في ديها ديهم تيجو إيجا وجاءت بها إليهم هذا قبديت فده. فلما وجد الصبي ريح أمه قبلت بها. شرف كادا قرام مجان هرمك إيبل وجعل يمص حتى امتلأ جنباه ريا هنگا چناچلا من دريروت مجال لوگي هنگا چناچ. قال السدي كانوا يعطونها كل يوم من دينار كل يوم من دينار بيتي دينار توكو خنني ديناري توكجي ورقي جرام افوري بچنا ورقي جرام افوري بچنا. فذلك قوله تعالى فرددناه الى امه كي تقر عينها. هذا الديب نكي جيسي دسيتو فرددناه الى امه كي تقر عينها. هذا الديب نمجاخنا كي جيسي دسيتو ولا تحزن كم قدنيف ولتعلم كبيتوف ان وعد الله حق. باي لمن ربي دوغا ان قدني الصداتين قدن مجاسد ديب من ورير ارغنو راغونا جي ربي. ولكن اكثر الناس لا يعلمون الردون نمان بيخني ان الله وعدها رده اليها. ربنا اسيسني بايلا مغودي مجاسن تديبسو الردون نما الراقبن قبو جي ورم قران دقيقان يوتاتي مالي. ولما بلغ اشده واستوى اتيناه حكما. ومجان كوني هوغمغه اشده ما بين 18 سنة إلى 30 سنة. أمتى قد سديت الراهنقا متى صدمات جن أشدين ديرا. ولما بلغ أشده بكيهم نباسه بمجه واستوى أي بلغ 40 سنة والقطعة تيجون بك بلشات تيج واستوى كن معناه بدتي بلشاتوتي أمتى أفرتم جه قامنيس سمونيس بلشات. رواه سعيد بن جبير عن ابن عباس وقيل استوى انتهى شباب بقدر درمان اتدابتو اچيا. نمني امت افرتم دورا ولا سديت الرانقا امت افرتم مال جنين دردر جنين سنين بودو واتر جنين سنين بودو جار سمغا واستوى اي بلغ 40 سنة. آتيناه حكما وعلما إساف كننه حيما في بيكومس اي الفقه والعقل والعلم في الدين. ور فرعون الدرا تكني ديمه سوري جوجرا انديمني سوري جوجر انديمني حنقا كمتي چغنا نجيسنيت آتينا غنخا ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ديمو دبنيمني غاري موچان كوني اكمل فاخه مجولي قيه تبتتي جولي مل فاخاته بتر جتتي فودي اولي تكفودي فرعون قلكسي فرعون خانت الى ان يجي اجيسو خي ابو موچان تقادته اماس هاتو يارتم فرعون جدو بوته موچا خنا مغالات انا الرابا ساجي فرعون اما امري giftiti durati mere abri isiti amma isi harka darbun intatu haya magaluman anjiru tan naraba sada gala biragal chada chiriyo fetana chikalla badaje shakku majiraw idejan tikka usuma kay kay sada demuti wala fude jasa mata gaddibna ngalichi buchu ajjesu tifiti abo jollen tikko na dambe to naman madoyti yate جدو بوته ها مقالات أن الربا سادا سني توقاني ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة
إساني أمري إسا دغتي تربودا مقالا سيني جموري مقال مسينو سنو قود مو لك هندب نفرعون وجين إيقا أكا إلمان لا لما أفتيسا أفتا نياتا نياتا يا بيسا قيا بيسا يا بتا أكا فرعون إيقا مت إيقا ما موسى وياتو كويسا حاجاية چواني جيه فرعون بكبراتي ديمي أچيني موسى حاجا إساتي مكي فرعون فان جلافي أتني خطن خنا موسى هقا بكت ديبو انجران إننيس هنكا ورديا إسا فرته مقالا على حين قبل سينة تكاو ورديا ملي سينة قياسا إساني كبان قام أكاي سينيتي نما لما خولولو أركي قيسانيتي تمسي أكادا جوارين غرين ديبه تكينيان ديبه جات غرين إمو حكم فرعون نبير الجروخاناو تكينيان حكمي قد جانبا وامي قيساتو الدنباس جات يرما سلاي غند فرعون ناجرو خناو دروهي لمي بني إسرائيل أكهم ميدم قبل يرقبوا يقليا وصوم موتم ما خيس جرو يقول أمير حاجة نمني توك إساني راروري فمني تكت مال جن يروسن مجان كوني غند بني إسرائيل خيست لوجي جاني توما خبج ميساتي في الرئيسة غند التول فاتي مال قدي قال من موتم من موت تشقد داوج جنديب هيغا ورقمتا كتبر رئيسان سان ميسان تو هدما خاي أكاسد دروي بني إسرائيل متى والكبتشيسه بني إسرائيل يا رب نودي سمجا خيني سنجا شوية قلبي أشراني دبين بودي أركابات ولما بلغ أشده هقوما بكا هم نباسه شوبا يرما هم نباسه أما تقول سديت الرانقة صدما أشدي جاما واستوى يجون دردرمان إسا بكا جيسه خلاص أشياء دردرمان دابتة جلتة نمني أفرطما أشي دردرمان بربادو منام أي بلغ 40 آتيناه حكما وعلما حكمي سساب كنني علمي فقه عقلي علمي دين كيس فعلم موسى وحكم قبل أن يبعث نبيا بيكم سرب كنيف مرتي أجائبة مرتي حقا وصو نبي قدامي وصو ربي النبي تاسسين إن إرقميني وان كان قوجا وكذلك نجزي المحسنين نوتي ورقاري چراكي هنو أكاسيتي غلطة غلطنا قبا قباداجي ورقاري چراكي إن يبانا غندا موسى خانمو هذا موسى وكذلك نجزي المحسنين نبي ما خنف رب ورين غاري چراكي هنداو أكاسيت غلطة غلطنا في هاتي موسى تي نمغاري تاتي ربين غلطة غلطي في جارتين فرعون اللي نسيت دبته بابته نمغاري تاتي ربين إيمان غلطة غلطي جنة خنف موسى نمغاري تري دومانو نبي ما درتي بيكم سنه مقبو نم حكمي في حكمي عجائبات قبو ربي النبي ما غلطة غلطي بيجو طيب ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها نسيني مقالة سيني موسى على حين غفلة يرو دوغو تكرت سيني من أهلها والرئيس ويتو ورّي مقالة إبداغتي جرو يرو سم مقالة سيني موسى كان دايقا مقالة قدتي إساني تخيس جراتا سيني يعني دخل موسى المدينة موسى مقالة سيني مقالة انتوني مقالة إسان كيس جران تكا مقالة من في أرض مصر الرئيس نمجاني مقاتل مو كانت قرية حابينج على رأس فرسخين من مصر فرسخ لما نجيسي مصر الرأ وقيل مدينة عين الشمس أما المجرتي على حين غفلة من أهلها يرو قيلولا خنا ويتنمني قيلولا أن شاغل من خنا مقالاسين محمد بن كعب القرظي نكيج دخلها فيما بين المغرب والعشاء يرو مغربها في شايد وختين الدليل بتغل واختلفوا في السبب الذي من أجله دخل المدينة في هذا الوقت ما نف يرو تنرد سينر والدبن دراعة بكانجين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها
يرى وري مقالا سني دقو خيس جرو مقالا سين فوجد فيها رجلين يقتتلان إيرا لما توللت أرك هذا من شيعته خنقري موسى الراي ور موسى ديقر وهذا من عدوه قدمو تلاتا إسات الراي تقو تلاتا تقو إيه قري إسات بني إسرائيل تقو رقبت تيجو فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه درمتشو موسى بربادي إني قري موسى داسا إسا تلاتا إساني سنرت إسا موسى سنرت فوكزه موسى بوكسي دان ديج حركة مشايفتين يقول قوم خنا خيسة فوكزه موسى فقضى عليه أجيسي ليتما ديني في الرنجر قلت قال هذا من عمل الشيطان موسى إيقوما أجيسي شيني نما أجيسو وانجرت يا ربي تلاتا الليتات إيقا نما قنك إجيتي كوني دلقا شيطانا تجيش رشدان قبيتم أولي نمني أركيس انجرو هذا من عمل الشيطان كن دلقا وجي شيطانات الرأي إنه عدو مضل مبين شيطان لا تجلس دري بهجي هذه ظاهرة كانت موسى مقالا سيني مقالا سني عين الشمس قرية عابين وايد الجامع مقالا تكسين على حين غفلة من أهلها وقتي إيه وري مقالا سني دقو خيس جرو وقتي كيلو لا يرو برشا خنيجو ويتشم برونيس قادس قبته أدونيس أكوان إيه قادس مينيس مخا إسات الرتي ديبي إيه وهم دولين چل جتك اللينسينيس ولين دابا جتا كنجرو يروسان سين سبب مقالات سين الرول دبني سدي نكي موسى علم فرعون جميع يا مويا موسى فرعون جنين فكان يركب مراكب فرعون يابي فرعون يابتا ويلبس مثل ملابسه وجو غند انغو غند نكسا وفتا تق فرعون فركب فرعون يوما وليس عنده موسى وياتك فرعون يابتيتي ديمي موسى برنجر فلما جاء موسى قيل له ان فرعون قد ركب موسى بقد في اوغاد في فرعون يابته خت جني موكبني فرعون اسن خت جني فركب في اثر بوديسا يابته فادركه المقيل بارض منف ومقالا منفي جامتنت قيلولان اتتاتي فدخل نصف النهار والكتاب وياها نسيني مقالاسا وليس في طرفها احد مقل لنا من تقنجرو جي قال لنا من ندين اداني قال لا كان نياتو خوتي جنبنيان سلا مقالا مقا ججارت الليل فذلك قوله تعالى ودخل المدينة على حين غفلة تنجج ربين يرو وري مقالا سني دقو خي سجرو مقالا موسى سيني يجو نكناجي فرعون بدرو خوتيتي موسى نتلقبو داف جل فئتي يرو إني بكسان قوتي والكتاب وياتي مقالان نمني الدقلي الدقلي قال ابن إسحاق كان لموسى شيعة من بني إسرائيل يستمعون منه ويقتدون به موسى نصمما بكا نقستي جرو غاري جارمتي بني إسرائيل وري موسى چقسو أجج موسى فرطا فلما عرف ما هو عليه من الحق رأى فراق فرعون عرف ما هو عليه من الحق رأى فراق فرعون وقومه جيخون وحقا الرجل وقم أركي سأكنا منا ورمخي يا وجي يونش لا يوجي أنقو سنند قديسي فرعون أن الدنبه فلته فخالفهم في دينه حتى ذكر ذلك منه وخافوا أمنتا خيستس فالليسي هنقا سنين بيكمي دبتمي إسان اللين إسا صداتني إن اللين إسان صدات تكت والقادون دفتي جوبر فكان لا يدخل قرية إلا خائفا مستخفيا قندته كونسينو صدادان لو ختيم لي فدخل يوما على حين غفلة من أهلها قنما كان سينيجي هنولا خنما يرو نمد قتشيسي يرو نمن ختين الدقلت مقالات كسين وقال ابن زيد لما على موسى فرعون بالعصا في صغره تندبنا كان دفت قافتك موسى فرعون متى دويناني وليدان فأراد فرعون قتله أجيس برباد قالت امرأته هو صغير مجادك التين فترك قتله دي أجيس ديسي وأمر بإخراجه من مدينته كان الرأسي ديم وقالوا متيتنا بوجي أجج فلم يدخل عليهم إلا بعد أن كبر وبلغ أشده مقالا سنين تنديبني موسى إيقا بلغي دردرم ما قوت ملي فدخل المدينة على حين غفلة من أهلها ورين لما دا كنجا
يرون إما إني سينيخوني يرو وريد قلت جرو يعني عن ذكر موسى موسى خنا إرام فتن تبين ترتيجو ها نما توكو خاسي ليسي الدسابة توري أما كل شنبود أسيد ديبي مالتو يادت بلجنسي يرو سنيتي جيرامي ولا فولسين جيرامي نمني عادت نجرا على حين غفلة من أهلها يجون وهي موسى راوكو بن قبل أي بعد نسيانهم خبر وأدو ساتو ديسن ها وأمره لبعد أهدهم به يرو ديرته وهي موسى دانا من دبته ديسه يرو خنا سيني وريجي أجرا فوجد فيها رجلين يقتتلان نمل مخولو الأرض هذا من شيات يكون قريبا بني إسرائيل موسى الراي وهذا من عدو يكون قريب ابتي قريب فرعون فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه أبونا درمده نرى باسجين تمجر فرعون أقول بلو جيدي ددي بسجرة والبيخن قرآن فودي جين بكا نياتا تأفلن جيسي دا هم فودو دا چرتي موسى دفه او ديسي خاجنان اتو فودي جين نسا موسى آريتي اتقديسي كنقل چنمتج فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه إسرائيل تشوفون كفرعون خنا الرتي كنت فرعون خنا الرتي دلمچور رابر بادي ناقول لسجين استغاثة يجون طلب الغوث فغضب موسى واشتد غضب موسى دلنيتي آريت جباتي مالف جنان قربا خنا عربان توك موسى خنا وصو درجة إني قبو أنغو خيس بيخو هنگا إني غند خيس جبادا موسى بني إسرائيل يجون كوني خوسي سود أمالي لما فرعون تفتان مجان كان فرعون تفتان طيب فقال للفرعون خلي سبيله فوق قرباتي سجين فقال إنما أخذت ليحمل الحطب إلى مطبخ أبيك برونينين كبيبو أكما غرغرتي دا من نياتا أبا خيتي جين أبا ينو أبا موسى فرعون أبا نمر أكما نبا خيتي قرآن كيسوفين إساو كبي جيني بر فنازعه تمرم فقال الفرعوني لقد هممت أن أحمله عليك ثم خناه سرتين في إيه جيسوتي يادونا وكان موسى قد أوتي بسطة في الخلق وشدة في القوة والبطش موسى هم نقبة فوكزه وجه بوكسي دان دي وكسي يجون حركتهم مجيفتني قم خيسا مدودة بوكسي دان لفر فقضى عليه فقتله وجه إراه باس يجوبر فقضى عليه إراه باس نمتج فرغ من أمره وكل شيء فرغت منه فقد قضيته إرارا وتيجون ما جيسيج قال هذا من عمل الشيطان أجيسهم فين موسى صداتشي ما في دورسي سما بربادي ما أجيسوا أجيسوا يا ديفيد دوغونغور يجو ودن دلغا شيطان ياتي تنمق أبغا إني جيتي إنه عدو مضل مبين أي بين الضلالة يلي النساء والدرية وشيطان نجيتي ربي ديفا وقابتي قال ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي يا رب فليسيت انجرا لبوتي يميديت انجرا ناف أرارمي جيتي فغفر له ربي نسيس أرارم إنه هو الغفور الرحيم حي قند أنبياتي بر هاتي إساتو انت الملاوي يعقوبي بر انفقاني والركسي في الرنفتسني برورمي sodaa ganda firaa'unaa qaban malee oromo maharar geedhaa taga zamana miniliki faayilee san godhe if hin daganne intala laawin asbaataa mire intala laawii yaaquubi dhaloota lammaffaa moo sadaffaa bar lakki haati muusaatu dhaloota lammaffaa moo sadaffaa dilasii miti warrummaan isaaniitu warra ambiyaati durumaanuu warra ambiyaati warri isaanii asbaanni warra ambiyaati warra akkasitti diin dhibbaa dhibba dagatuu keessanii miti idan amma Muusaan waa hin itti godhamte zaahirri inni zalamtu nafsii faghfir lii faghafara lah isa araaramu rabbiin akkamitti beekere
إسارة واحدان بيخذ ها واحدان بيخ ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له ربي نسي سافر عرمي سافر عرمه هذا موسى بيخجر ربي نسي عرمه دوغون قرأ أجيسو فيني يا ربي دي فمن أقول جيتي ربي سادي فمن خرته ربي أرارمي هذا من عمل الشيطان يجيبوده قال ربي بما أنعمت علي يا رب ومن ركنني تخنافو فلن أكون ظهيرا للمجرمين جي يا رب أنتم سجنا نما مجرماف تم سنتو إيقما أرارم أن ركنني تي بغوين كنج بما أنعمت علي قريل لك ربي أرارم رب ما بيخا إني ربي ديفا مقافته ربي نمو أرارمني سبيل جرا بما أنعمت علي يا رب درجانا خلني تتان غندنا بربادو جلانا بازته أكسن نقول دفتخنا فو تنما فو غناء نما مجرماف لمي تينيليتو أنغنا لمي تينيليتو مجرماف قلن توجي تمسنتو ظالم توتا لمي تيجي الربودة وانا من تنقمني وانا كنقمني يجا إيجا خرجو دا يجا إيجا خرجو قلن توجي وانا كنقمني ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين أي عونا جيتشو كافر توتف هذا يدل على أن الإسرائيلي الذي أعانه ابن عباس كافر توتف قناءني ثم سنته وجيجي إن قرقارو كافر توتف نمتج بني إسرائيل خنا قرقاري جيان كوني مقال مماتيني موسى لا في سبيل كافر جان كوني تنافو مال جي بغوين هذا يدل على أن الإسرائيلية الذي أعانه موسى إسرائيل موسى غرغارسا كان كافرا كافر تجي كافر لم يتو يتس ديدي بودو غاس نياتي ماس كافر كذبا لم يتو يتس ديد هوغاتي دوغم سيدان تديبتي سنيات فلن أكون ظهيرا للمجرمين وهو قول مقاتل قال قتادة لن أعين بعد على خطيئة أن تنبودا تقول رتنا من غرغر قال ابن عباس ولم يستثني فابتلي في اليوم الثاني إن شاء الله جنة موسى بكتنا تويتا أكنمتي جل مريجي إن شاء الله اللي جنة بيوم لما داتي مقرمي جماس فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما بيوم لما دا مقرمي إن شاء الله وان جيني ويا لما دا نمتكني خليتهم سسني سنو خبراتي والكبيرة جيجة موسى نكوت جنة هذا أبو أتي قربا جل خليه سكال نقول دينان أنا ما جيسو دي مسيح خلينا متججس يركيني أمري إساد الريباس مقرمي كسيم مقرمي إيه ما جدي نجيسو دي متججس إن شاء الله سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك